لكن الاول كان عندي يا الحاجه دي تطلع بروفيشنال ومثاليه للغايه يا بلاش احسن، ان انا لازم اتعلم في النص ساعه دي حاجه جديده، وكمان بعمل الحاجات دي كلها والناس لسه نايمه، فده بيديني ثقه في نفسي اكتر ان لازم اكون سعيده ومرتاحه. ان اي حد بيوضع عليا بالسلب او بيأذيني نفسيا قررت ان انا اطلعه بره حياتي، لدرجه ان انا وصلت لمرحله ان انا ما بقتش بحب اخرج الا لوحدي، وده بيبسطني اكتر. متقبله نفسي بعيوبي بمميزاتي بشكلي بهواياتي بشخصيتي، وعشان كده حبيت ان انا اقول بعض العادات الايجابيه اللي فعلا هتغير حياتكم بشكل جذري، ويمكن تلهم حد فيكم ويبدا ينفذها مع بدايه السنه الجديده. هاي ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بالف خير. ويلكم باك تو ماي شانل. فيديو النهارده اقرب ان يكون فضفضه بس بصوت عالي، لاني مبسوطه من نفسي ان انا قدرت اخلي الحاجات دي عادات يوميه في حياتي، لانها فعلا غيرت حياتي وغيرت نفسيتي وتفكيري في حاجات كتير جدا. فممكن بعض العادات دي تلهمك وتبدا بيها السنه الجديده، وان شاء الله تفيدكم. يلا بينا نبدا الفيديو. اول حاجه اني ما بقاش مثاليه للغايه، واحاول ان انا اكون مرنه اكتر. الموضوع ده بالذات خلاني اقف عن حاجات كتير قوي كان نفسي اعملها من سنين، ولكن كنت مستنيه ان انا ابقى مثاليه فيها او يكون عندي حاجات اكتر عشان حاجه اللي اطلعها تكون مثاليه. ده طبعا غلط، لان ما فيش اي حد بيطلع حاجه بروفيشنال من اول مره. بالعكس، مع التكرار مره واثنين وثلاثه بتلاقي نفسك اتحسنت فيها واتطورت فيها. وان حتى لو كانت الحاجه دي مش احسن حاجه او مش زي ما انا كنت متوقعه، بقى عندي مرونه اكتر ان انا اقدر ان انا اتطور في الحاجه دي. لكن الاول كان عندي الحاجه دي تطلع بروفيشنال ومثاليه للغايه يا بلاش احسن. ونقطه المرونه دي بالذات خلتني اقدم خطوات كتيره انا كنت مأجلاها حرفيا من سنين، على شماعه ان انا ما اعملش حاجه الا اذا كانت مثاليه. فلو عايزين تعملوا حاجه ابداوا اعملوها دلوقتي، حتى لو الامكانيات اللي عندكم مش احسن حاجه، بس بالوقت هتجيب حاجه في حاجه او هتتعلم حاجه في حاجه. واكيد انك تاخد خطوه حتى لو واحده بس اكيد هتكون احسن من انك لسه واقف مكانك. تاني حاجه بطلت ان احبط نفسي. يعني ايه؟ يعني مثلا لو اجي احط هدف معين، احط الهدف ده هدف واقعي في الفتره الزمنيه اللي انا حطاها فيها. تاني حاجه بطلت اقول لنفسي كلام سلبي، يعني مثلا انت فاشله، انت مش عارفه تعملي حاجه. لا، انا هعرف، بس مثلا محتاجه شويه وقت او محتاجه شويه مجهود، فابدا اقول لنفسي كلام حلو حتى لو بالكلام بس. فبلاش تقول لنفسك كلام سلبي، لانك تقدر تنفذ اي حاجه بس محتاج شويه مجهود. تالت حاجه بقيت اقرب من ربنا اكتر. يعني مثلا لو بصلي الفروض بس بقيت بصلي السنن كمان. لو ما كنتش بقول الاذكار خالص بقيت بقول الاذكار. لو كنت مثلا بقرا عدد صفح معين من القران بقيت بزود عليه. فانت برضو ممكن تعمل كده. لو ما بتصليش خالص ممكن تبدا تصلي. لو ما بتقراش قران خالص ممكن مثلا نقرا صفحه واحده، وهكذا. رابع حاجه ان كل يوم لازم اتعلم حاجه جديده. خلاص بقت من ضمن اساسيات التو ليست بتاعتي اليوميه ان انا لازم احط نص ساعه في اليوم، طبعا مثبتاها ان انا لازم اتعلم في النص ساعه دي حاجه جديده. معلومه معينه، سواء عن الدين، عن التاريخ، عن آلة موسيقيه، عن مثلا الكروشيه، اي حاجه انا عايزه اتعلمها في حياتي. وطبعا الحاجات دي كلها بتعلمها من على اليوتيوب، فمش بتكلفني اي حاجه خالص. فانت برضو ممكن ان انت تحدد نص ساعه في يومك، طبعا نص ساعه من ال 24 ساعه كلهم، انك تتعلم حتى لو معلومه واحده بس. تخيل لو اتعلمت معلومه واحده بس لمده سنه، 365 معلومه جديده دخلت مخك بدون اي مجهود. وده طبعا الحد الادنى. يعني مثلا لو انت اتعلمت كل يوم مثلا معلومتين بس، تخيل كم المعلومات اللي هيخش مخك على نهايه السنه. خامس حاجه هو اني التزمت بالقراءه، وده عن طريق ان انا طبعا حطيت لنفسي خطه ان انا كل اسبوعين لازم اكون مخلصه كتاب. فعلا يا جماعه القراءه بتنور العقل بطريقه مش طبيعيه، واي حد مش بيقرا هو بس مش عارف ايه نوع الكتب اللي هو هيكون شغوف بيها، لكن بمجرد ما يعرف حقيقي هيكون مدمن قراءه. سادس حاجه هو اني ابتديت احوش، حتى لو الحاجات اللي انا احوشها دي مبالغ عبيطه جدا، مثلا حتى لو احوش كل يوم 10 جنيه بس فكره ان انا اكتسب عاده جديده، واني ما افضلش كل شويه بصرف الفلوس اللي معايا عمال على بطال على حاجات تافهه كانها بتقرصني، فدي حاجه انا مبسوطه بيها. فانتوا برضو ممكن تعملوا كده عن طريق ان انتوا كل يوم برضو تحوشوا 10 جنيه بس. حتى مثلا ممكن في يوم من الايام تبقوا محتاجين حاجه ضروريه ومش معاكم فلوس في الوقت الحالي، فهتلاقوا فيه فلوس محوشينها على جنب. سابع حاجه اليوجا فعلا من الحاجات اللي هتكونوا مبسوطين جدا انك دخلتوا عالم اليوجا، لانها فعلا اكتر من رائعه. انا بدخل كلاس اليوجا وانا دماغي مثلا فيها مليون طاقه سلبيه وفكره سلبيه، بخرج منه وانا ببقى هين عليا اوزع حب وخير للناس كلها. فانتوا برضو ممكن تعملوه، وانا اساسا بعمله من على اليوتيوب، ما بيكلفنيش اي حاجه خالص. جماعه اليوتيوب ده حرفيا كنز. ده من حاجه اتعلمت ازاي اخرج لوحدي، لدرجه ان انا وصلت لمرحله ان انا ما بقتش بحب اخرج الا لوحدي، وده بيبسطني اكتر. قبل كده كنت بضطر ان انا مثلا استنى حد من صحابي، وطبعا اوقات فراغي غير اوقات فراغ صحابي، فكان نادرا ما بنتجمع. لكن دلوقتي انا خلاص بقيت عارفه ايه بيبسطني وايه بيخليني سعيده، فبعمله لنفسي ولوحدي. مثلا ممكن اروح اي مكان اشرب قهوه، اجيب مثلا كتاب اقرا فيه، اجيب مثلا ورقه وقلم واقعد اكتب فيها اي حاجه بحيث ان دماغي تبقى اهدى، فبالتالي بقيت ببسط نفسي بنفسي. تاسع حاجه هو اني بقيت بحب نفسي اكتر.
طبعا مش غرور او كده، بس بقيت متقبله نفسي بعيوبي، بمميزاتي، بشكلي، بهواياتي، بشخصيتي، بكل حاجه فعلا انا بقيت متقبلاها في نفسي وبحبها في نفسي. تاني حاجه بقيت واثقه في نفسي اكتر. يعني مثلا اي حد كان بيهز ثقتي في نفسي قبل كده بقيت بخرجه من حياتي فورا، لان انا هعيش حياتي دي مره واحده بس، فانا عايزه ان انا اعيشها مبسوطه ومرتاحه. عشر حاجة هو اني بقيت بحمد ربنا اكتر، حتى لو الحاجة اللي حصلت لي دي حاجة وحشة برضو احمد ربنا عليها، لان انا اكيد شايفاها وحشة من منظوري انا اللي هو اكيد محدود، لكن وراها لطف كبير من ربنا. وبقيت مقتنعة جدا ان فعلا لو علمت من الغيب لاخترت من الواقع. حد رقم 11 هو الصحيان بدري. فعلا اي تاثير ايجابي حصل في حياتي طبعا بعد ربنا بسبب الصحيان بدري. انا مثلا بقيت بقوم بعمل كل الحاجات اللي ورايا، هقرا كتاب، هتعلم حاجه، هلعب رياضه، كمان بعمل الحاجات دي كلها والناس لسه نايمه، فده بيديني ثقه في نفسي اكتر ان انا بعمل حاجه مميزه معظم الناس ما بتعملهاش. طبعا ده بيوديني النقطه تانية ان انا بقيت بنام بدري، فبالتالي مفيش ارق النوم، مفيش زهق قبل النوم. فجرب كده انك تنام بدري وتصحى بدري، وشوف قد ايه التاثير الايجابي اللي هيحصل في حياتك والتحول الكبير. بس طبعا اهم حاجه ان يكون عندك تو دو ليست انت هتقوم تعملها، مش هتقوم تصحى بس كده وتاخده وخلاص. حد رقم 13 هو اني لازم اعمل كل يوم تو دو ليست يوميه، سواء قبل ما بنام بالليل او اول ما بصحى الصبح. طبعا ده خلاني ان انا اهدى بكتير، عشان كل حاجه في دماغي انا بفضيها على الورقه قدامي اول باول. تاني حاجه بيكون قدامي كل الحاجات اللي انا عايزه انجزها، فبالتالي بيحفزني وبيحمسني ان انا اقوم اعملها. تالت حاجه بقى ان انا لما بخلص اي حاجه بعمل عليها علامه صح، فلما باجي اشوف كل الحاجات اللي انا عملتها نهايه اليوم بحس ان انا فعلا انجزت حاجه في يومي. عاده رقم 14 اني خدت قرار اني لازم اكون سعيده ومرتاحه، واي حاجه بتسعدني حتى لو بسيطه اعملها كتير واكررها كتير. يعني مثلا انا شخص بيحب الشمس، ممكن كل يوم لو لقيت مثلا يوم مشمس ولا حاجه انزل اتمشى. مثلا بحب القهوه، اروح اي مكان اشرب قهوه. طبعا دي حاجات بسيطه وممكن اعملها حتى كتير، لكن لو في حاجه كبيره ممكن مثلا اعملها كل اسبوع او كل شهر. انت برضو او انت كمان لو في اي حاجه بتسعدك لازم فورا تعمليها وتكرريها كتير، لان مفيش اي حد هيساعد نفسك الا نفسك. عد رقم 15 هو ان اي حد بيوضع عليا بالسلب او بيأذيني نفسيا قررت ان انا اطلعه بره حياتي. مهما الناس دي كنت بحبهم، كنت ممكن اعمل اي حاجه عشانهم، بس خلاص وصلوا لمرحله لا بتعملوا عليا ستريس جامد قوي، فلازم اطلعكم من حياتي. للاسف اكيد ان شاء الله ربنا هيرزقني بناس شبهي باذن الله، لكن لحد ما يجي الوقت ده انا لازم اكون مكتفيه بنفسي واسعد نفسي بنفسي، واخلق لنفسي مود كده بيخليني مبسوطه وسعيده. يعني مثلا ممكن كل يوم بالليل ادخل نفسي في مود مثلا انا بحبه، زي اني افتح اضاءه وورم، اعمل مثلا كوبايه شاي، اتفرج على اي مسلسل بيضحكني، او مثلا اسمع موسيقى هاديه، او مثلا ممكن ان انا اقعد اصلي ركعتين لله واتكلم مع ربنا وادعي، او ممكن اعمل اي اكتيفيتي بتخليني مبسوطه وسعيده. عشان كده مهم قوي ان انت تكون عارف نفسك وعارف انت بتحب ايه، عشان تعمل اي اكتيفيتي تبسطك وتخليك مكتفي بنفسك بس. فحقيقي اي نصيحه انا ممكن اقدمها لاي حد هو انه يعرف نفسه ويعرف هو بيحب ايه ويسعد نفسه بنفسه. وان شاء الله يكون الفيديو ده مصدر الهام كويس جدا لاي حد حابب ان هو يضيف عادات ايجابيه في حياته للسنه الجديده. اكتبوا لي في الكومنتات ايه اكتر عادات انتوا عايزين تحققوها في السنه الجديده. ولحد هنا خلص فيديو النهارده، اتمنى يكون عجبكم واستفدتوا منه. ما تنسوش تعملوا لي لايك وسبسكرايب، ولحد ما اشوفكم الفيديو الجاي كونوا بخير والى اللقاء.